ويا عيشة ولا لا ياك المعبود وهنا العيشة هذا حقي هوها والوي يا لذيذ ربي بارسيروس. اليوم جينا نهضروا على واحد الامرأة اللي معروفة عالميا، في العالم كامل معروفة، كل منطقة عندها اسم في شكل، غا في المغرب وعندها بزاف ديال الاسماء، ما كاينش اللي ما كيعرفهاش، من الصغار حتى للكبار عارفينها. من شحال هذه اللي كيعيط ليها عيشة بحراوية، اللي كيعيط ليها عيشة السودانية، والاسم اللي مشهورة به ديال بصح هي عيشة قنديشة. يقول لك ما خصكش تقول الاسم ديالها، الا مشيتي تا قلتي الاسم ديالها كتحضر، والله يسر وصافي، ما تحضرش لينا اليوم. كاينين عدة قصص ديال هذه الامرأة. انا واحد السيده راه تعرضت لينا، ولكن عندي احساس بان هذيك السيده ماشي بنادم. قالوا في البداية إنها امرأة، ثم قالوا إنها ليست من البشر، وهي جزء من المقدس، وبالتالي تسمى قديسة وتسمى كونتيستا بالإسبانية. شحال هادي دابا تقريبا شي قرون، دابا وقيله في شي 1415 ايامات باش كان المغرب مستعمر من البرتقيز، كانت في الجديده كانت واحد الامراه برتقيزيه، ومن تما منين جاي الاسم ديالها لا كونتيس، كانت اون نوبل كيعيطوا لها لا كانديشا كتجي زوينه. جوجات مع واحد المغربي، وكانت بوغوسه توتا عرفتي كتحمق بالزين، كلشي كان كيدور بها فاش كتخرج في الشارع، مع ما كانتش كدير الزيف، كان عندها الشعر زويون، كانوا كيدوروا بها، وبداو فهمتيني القصه شويه بشويه كيعاودوا عليها بان كانت كطيح الرجاله، قوت لي زوينه وبقوت لي مبوكسه كانت كطيحهم حتى كيموتوا، وبقات بحال هكا فهمتيني ما عجبهمش الحال، البرتقيز ما عجبهمش الحال، حيت مجوجه مع مغربي وبزاف ديال الحوايج. اش ناضوا داك الفرسان جاو قتلوا راجلها وقتلوا ولادها وعائلتها كامله من المغاربه. وشنو ولات كدير؟ كانت كتخرج بالليل وكتنتقم، كتخرج بالليل كتحكم شي واحد وكتكى عليه في الظلمه، كتخرج ليه من جنب الواد ولا جنب البحر. القصه ديال الجديده قال لك كتخرج من جنب البحر كتكى على داك الفرسان ديال البرتقيز. كاين شي وحدين اخرين كيقول لك جاي هاد القصه جايه من ايامات الاستعمار الفرنسيس، من ايامات البروتيكتورا فرونسي، وقيله في شي 1912 وشي لعيبه بحال هكا. المهم كانت في المغرب واحد الامراه مجوجه مع واحد الراجل، والجيش ديال الفرنسيس كانوا قتلوا ليها راجلها، وهي باش تنتقم كانت ولات تخرج بالليل جنب الواد نفس السيستم، وكتجر شي واحد معها كان زويونه كتحمق بالزين، كتجر شي عسكري كتجروا معاه حتى كيبغي، فهمتي راك عارف الراجل بالليل كتبان ليه مرا زوينه راه غيمشي يهضر معاها وما تعرفش كيجيهم الحماق في الراس. المهم كتكى عليه كتغبروا. هاد القصص هادو ديال عيشه قنديشه من الصغر وما كيحمقونا. انا كنت ساكن في قنيطره جنب الواد، كانت عندنا الدار جنب الواد في لافيلوط، اللي كيعرف قنيطره راه عارف كاين واحد الواد، واد سبوده يستمالين الدار، ديما كانوا كيقولوا لنا ما تمشيوش للواد، راه كاينه عيشه قنديشه راه غتخطفكم، راه كتخطف الدراري كتقتل الرجاله. كانت عندي وقيله يمكن انا شي 10 سنين ولا 12 عام، ما بقيتش عاقل بالضبط، وبغيت نمشي نشوف هذا البلان هذا، فهمتيني. كنت مع واحد ولد الجار وهبطنا بالليل باش نقول لكم بان راه المغامرات كانوا من الصغر، والله ما نكذب عليكم بارسيروس، الا مغامرات كنت كنديرهم من الصغر. هبطنا للواد بحال هكا كنقلبوا على عيشه قنديشه ما لقيناهاش، ولكن لقينا عرام ديال السكيريه. واش دوك السكيريه كيتسناو كيشربوا حتى كيسكروا وكيشوفوا ديك عيشه قنديشه، والله اعلم. في اندونيسيا بارسيروس نفس السيستم، عندهم نفس القصه تقريبا نفس القصه، غير الاسم اللي مبدل، كيعيطوا ليها بونتانياك. هذه واحد الامراه اللي كانت ماتت باش يلاه كانت غتولد مسكينه وماتت. من ديك الوقيته ولا الروح في ديك الفيلاج، ما كيبكي شي دري بالليل كيعرفوا بان راه كاين شي لعيبه غطراو هاد بونطانياك هذه كتخرج وكتاكل بنادم وكتاكل ليه من كرشو وكلشي. هاد القصص هادو تقريبا في العالم كامل كاينين. فرنسا نفس الشيء، نفس القصص، نفس السيناريو، كيعيطوا ليها دام بلونش. تهضرون
واحد الامراه لابسه كلها بالابيض تخرج في الطريق، ديما كتلقاها في الناسيونال في الخلا، ديما قبل شي فيراج كاين جوج ديال القصص كيدوروا. كيقول لك خصك تهزها، الا ما هزيتيهاش في الفيراج كتموت، الا ما حبستيش ليها وهزيتيها معاك في الطوموبيله مع الدوره كتموت، كدير كسيده الله يستر. والفيرسيون الاخرى ديالها كيقول لك ما خصكش تحبس ليها، الا مشيتي تحبستي ليها هزيتيها معاك كتهزها معاك كتكون غادي واحد الوقيته كتغوت كدير كسيده. في انجلترا وفي ميريكان نفس الشيء. في نيويورك كاينين هاد لي زاباريسيون هادو ديال دام بلونش. في الميشيغان، فلوريدا وتا في لوس انجلوس سمعت بان كاينين شي قصص ديال شي ناس شافوا هاد الامراه هادي اللي لابسه الابيض اللي كتسناك وسط الطريق في الخلا، كتلقاها بوحدها. Estás parvo, que continua, Tiago. Quando é que vai? Oh, David. Liga lá isso. Mas tens a certeza que estás bem? Não queres ver nada? Aliás, Que queres que eu veja? É assim tão... aqui. في امريكا اللاتينيه كيعيطوا ليها لا جورون. بحال كورونا ولكن هي المرض ديال الطرقان، تخرج لك بالليل. هي نفس القصه اللي عندنا، نفس القصه نفس الشكل، كتخرج لك بالليل جنب الواد ولا جنب شي لاك ولا جنب شي بحيره، كتخرج لك بحال هكا حتى هي مبوكسه، ها كتقرب ليها كتاكل. كانوا قتلوا ليها ولادها وعائلتها. الا خرجت لك ما انت في خير. هاد لا جورونا هادي كيقول لك الا سمعتي الصوت ديالها بعيد راه هي حداك، وإلا سمعتي الصوت قريب راه كتكون بعيده. في شكال واحد الديكور الله يسر مع الله يحفظ. كنقول لكم بارسيروس هاد القصه هادي نفس السيناريو في العالم كامل. واش خرافات، واش بصح، واش هي كانت حقيقيه، واش الجن هي الجن دابا الله اعلم. ما عرفتش نتوما واش ديجا شو ولا سمعتوا هاد القصص هادو ديال عيشه قنديشه، واش مالين داركم قعودوا لكم خلعوكم باش كنتوا صغار، ولا عشتوها وشفتوها؟ المهم خليوها لي في كومونتير، قولوا لي واش شفتوا هاد عيشه قنديشه ولا لا. عاودوا لي القصه ديالكم مع هاد عيشه قنديشه. المهم بارسيروس انا كنهضر معاكم والتبوريشه ديال بصح. انت راه جالس معاكم بارسيروس خايف نتلفت لا على اليمين لا على اليسار، مخلوع ديال بصح بوريشه. هنايا غنختموا هاد لا فيديو. نتمنى تكون عجباتكم هاد الكبسوله الصغيره اليوم باش تكونوا تنعسوا تفيو الضو، دوروا راسكم الحيط وغمضوا عينيكم ونعسوا، ما تسوقوش. انا راه براسي راه هاد الليله عندي بحال والو، نبقى ندير شي احلام في شي شكال. ولا بارسيروس اللي كيتخلع بزاف يخلي شي بوله شاعله حداه. انا نصيحه من عندي كنطفي ديك البوله، حيت ديك البوله كدير لك التناوي، كيبداو يبانوا لك الخيالات، عاد كتزيد تصعب السطاج ديالك. في الضو الظلام والدهليس ما يبان لك والو، كتغمض عينيك وكتضحكا. من هاد المنبر بارسيروس كنحييكم ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.